والسلام على أشرف المرسلين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المختار المجتبى وعلى آله وصحبه ومن بهم اقتدى. أما بعد فإني أحمد الله الذي جمعنا في أفضل مواضيع طلب العلم. كلام ربي فالحمد لله. هبكا ألف تقبل إنك في خيساو بكا بتكا برتوني علمي دا يتأرجم خنات ربي في نيولين نقبل الحمد لله وأحمد الله. هناك مطلوبان لطلب العلم النافع. أما يرى أما تنجد رهانات وتا أما يرهانات وأم برباچسو لما تجرا مطلوبا لما ججبا يچو مطلوب لمان سماليو جتة مالف مطلوبا لما جرا برباچسو لما تجرا لطلب العلم النافع نما علمي نما فيدون برباد جوف وان بربادوك أبو تيسر رأي قما تجرا ستي. المطلوب الأول برباد من دراه إني دراه وانين درته طالب العلم إصبر باچسو قوني في علم ربي تنت السين وان إصبر باچسو قب. المطلوب الأول التخلية والمطلوب الثاني التحلية. إني جلقبا التخلية قل الله يجودا ديكاچو يجودا قل الله يجودا إرابه وامدرا نم tokko yoo ka'ee magaalaa dhaqee huccuu haaree bitatee dhufe hogguu haaree bitatee dhufe san huccuma ooruu keessaan oole yookaan magaalaa bakka birootiin deemee lafa'eeni bakka yu deemee xureessee jiru san gubbaani huccuu haaree kaayyatamu huccuu tana firraa yaaseeti baanyoo dhaqee dhiqatee achi booda huccuu haaree kaayate jechuudha. Kanaaf takhliyaa ثم التحلية. التخلية يجون فرا هرو يجون إرا قل قلاو يجون فرا ديسو يجون ثم التحلية أجبودا فايا خايجو يجون نتعامون تو قناف التخلية مقدم على التحلية. التخلية الرجل كلاوتو درا ديكاچوتو مقدم درفما على التحلية فايچو درا ديكاچو درا جان فايچو درا ديكاچو درا جان خناف درسني ديكاچو رقمنا يچو نتي اما بيدو برنوتا دفني بك علمي دا قرهوداف درا ديكاچو رقمنا ديكاچون تمتامي خناكم تخلية يجون تله تقف عرتي أعظم واربين أوركيرا قل كله ينجو أعظم ما نهى الله عنه ما هو الشرك يجو. التخلية من الشرك شرك را قل كله شركين صدركاك أبدي نمن شركي غرقدو هنك أمن اللي شركي دي تكو كباشو زنده shirkiin xixiqqoon irraa gadiin kariyaa agarsiifannaa dhageetii barbaada gurra barbaada kana jechuudha. Maaliif mawdiin kun bootaa shirkiitii miti shirkii dubbatan jiina shirkiin sadarkaa qabdi walirra xiqqoo fi guddoo waan qabdu jecha at-takhliyatu min ash-shirki jalqaba shirkii irraa qulqullaa'u kabiirahaa wa sagiirihaa guddoo siidhaatii fi تكو سيدات الله إلا قل الله إرّا قل الله لكم ناجج شرك الرائلان. طيب أسبوده نمن شرك الراه قل الله تكو في قدو تتيانتو البدع بدع را قل الله لكم ناجج بدع فرقات هاتاتو بدع عبادة خيسا هاتاتو كل وان بدعة جامرة قل الله لكمنا يشو نمني بدعة دا وجه علم نما تنقلت بدعة نما أبو نما بدعة يادو وجه علم تاون دنديس
لأنها تزيل السنة وتقلعها عن مكانها سنة دبن سيفتي بوتار راودن بقافتي دربتي وانتي بدعان سنة سكابتشوان سيركتن إيفنف دوران درستي الشركي راقل قلو يتي لما فارت وان بدعاتي حركة دكتي خيسابه خاناتي تو أما مالي نجرة تخليا خانا جرة دكاتشو يچو شركي را دكاتا بدعا را دكاتا يچو التخلية من المعاصي صدفان التخلية من المعاصي معاصي را دكاتشو قبنم تشيل من برد دجو ودو علمي تنسين ندرا وان علمي داف موانعتها دوركتو علمي دا وان علمي برچو سدوركا وان علمي سموتي خيسة تاو دوركا معاصي را قل الله دقبا يچو لأن الشافعي رحمه الله تعالى قد أوصاه شيخ حين شكا إليه وقد نظمه بقوله شكوت إلى وكيء سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يعطى لعاص شيخ قيت يقونا نهيمت دي حفظي تناتيتو ندر أبدي أكم جنان معصيها في الرئيس نانجي علم نور ربيتي نور ربي لا يعطى لا يهدى لعاص دلاوة داف نما دليق أبو تنغلو غاقرة تلتك كنسني غراجي انجري خين سنيف علمي نور ربيتي في معصية وجنتات معصية دكنات ورفات ظلمات علمي نمو نور ربيتي في معصية وجوان انديم نفجتشا نمشي علمي ربي براتو داف ديمو معصية راقل الله وككبو تخليا جنوخان لا دكاتو فايا خايتون جنة ودون دكانة وفايا خايتي علمي سنيس فوقفتي إفيس فوقفتي علمي قانيسته إفيس قانيسته دين اللي بليسته چوان تيفجيچا خناف درجل قبا تخليا خنا قدو قمنا يچو دكاچو يچو خونو ونرادك أنو شركي بدعا معاسيا ميتن أكمي معاسيان أكا ولي قلات تهدو دانقن قبدو أكمو ولره همتو تهوداتي في ميدا قرقودانا مفدو داتين خيساوان طالب العلم ميدا أسرتي أكا فكينيات تقوي سنين تقوي سنگرسيس تقوفا التخلية من الكبر بونرا قل قلاود نمتيش علمي براتو يو بونا قباتي علمي سن اتنقلتو ويچو لال العلم حرب للفتى المتعالي كالسيل حرب للمكان العالي جن علم حرب دجن لولجن للفتى المتعالي در تشبون وخيف الققبو بخايف قدوف يسين حرب دجن كالسيل أكغلانينو حرب للمكان العالي بوتا إسا أوليتي في لولاتي علمينيس در تشغو خاو قربا إفلقك أبو حربي داجن غلاني وقادو في لفتك كتا إسا أولي جلسين دوي تما جيسي في تيچو أكسي جيسي تيسي في توان تاتيف سيدو تخوف ملي علمي رانا جانر كتوان تاتيف إراغل قلاو رقم نايچو خنرا كبري راغل قلاو رقم نايچو بونه يچو مال وچو بريفتو دا لا الكبر بطر الحق وخمط الناس هو حقا دي نما تفچو نما تقيسو أكمل النملالو إفي جل النملالو إفي قد النملالو خانا يچو خاناتو تو كبري جاما بونرا قل الله نتي أرد تخلي آخي سجرر ميچاتو دكاتو خانا يران دكاتي يو بونران دكاتين علمي أزدمتي سينو هندن ديسو أكستو بط لما صدفان كان أفرفا التخلية من العجب إفا جايبورا قل الله خناس الرادكاتشو ديچو إفا جايبورا قل الله ديچو أنما كم أنا بلو ربيخات
ana balurra wayyan ana akkas anaanaa tana firraa dhiisuudha jechuudha. Kanaatiitu ilmiidhaafi ilmiin waa wajii rabbiitiif deemaati wanni wajii rabbiitii deemaatu namatti hin galtu nama boona qabu hayf ajaa'ibuu keessa jiru kana keessatti ilmiin akka hin galle hubachuu qabna ilmiin kanatti hin galtu yookaanis yoo sanillee taan ilmii fitinaasi gala malee ilmiin dhugaadhaa ta rabbiin ilmii innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa ujeen san sitti hin galtu akkasitti hubadhu if ajaa'ibuurraa qulqullaa'uudha jechuudha if ajaa'ibuurraa qulqullaa'u jechuun if arkuu manni baanu if arkuurraa qulqullaa'u if ajaa'ibu jechuun if arkuudha laal kanarraa qulqullaa'u jechuudha. shanaffaan التخلية من الحسد ومن الحسد حسد جتشون نما قداد الدورة قل الله طالبني علمي نمتشي علمي ربي برباد حسدي قباتشون قبو نسي وني أبوليسي أركتي تهو في قبدي إسا قمتشيسو قبدي بكم ستكو أبوليسي خيق قباتي تقمدو قبداني سكساتين أركت عملي تساسا سلا رب الرأو فيه جتشون علمي الرأوان نما فقيساتي برنوتا خيتي رتي ديبا قرقودا وموان تيف الرافقاتشو رقمنا حسدي رايتشو حسدي يتشون نما قداد الأبيتشو أماسيس نعمان تكنا مچرا ديمتي ونني قبوي بكم ستاتوس قبينيا تاتوس بريدينا تاتوس وهم تكا غارين تكا يسر ديمو بربادو أبلي سخيت ديمو بربادو سنتوتوتو علمي دان سي وجه نديمني علمي وجه نديم تخون حزدي راقل قلاو لكاتون جنو خانا أما درا تحليان سين تخليان رجل تخليان لكاتو نما لكاتي فاي وفتا لكانيت وفتشوك أمنا آيتشو خانا راقل قلاو أماس التخلية من الغفلات دقورة أماس قل قلاو خنس يو خانا لكاتي مالي تيقوزة تاتي جرات مالي دقمتي جرات شون قبض يتشو نمني دقمان همال خيفيس دقي لبوسا دقي نما دقي اف دقي جرات غارين تو يتشو دقورة قل قلاو غفلا يتشون ربما الغفلة عن العبادة عبادة را دقچو صلاة فرد رب سر خايخان را غافلة خيسة تاتي جراتشو صلاة عبادة صبي دقچو زوري دقچو عصري دقچو مغربا شاي دقچو خنبرة دبرة صلاة الجمال دقچو غفلة ترى را قل قلاو خنا الرئيس قل قلاو دقچو مسجد وان نانو زاوية خيسانيتي جيرو خان سلاني بريدان اتن صلاتم تاون قبو يچو صبين كچلو قدمته صلاتو قبو مسجدن سنجرتن نانو سنجرتن اتي مسجد نمد رو دفتني مسجد افان الرت قوتني صلاتو قبدن بكيرتن هندت مسجد سني علمين دغادا علمين سلفاتستن سلفيا يچون خنان اركم خنان بكم كن بريدا صلاتو كل صلاتو عباده بريدو غرو سلاني مسجدت صلاتمو نانو مسجد زاويون اسن اتقال تنجر تو مسجد قال خزاوية قالوا هندي يرو سلاني مسجد گگيفمو ختامني ربيتيس اچمت دابمه اكمور نگاده نگد ثاني ديسني حقوني في اذان من نمو ولا ساچفته خر مسجد اوريوت نگاده جلو مله دکان ور دلگو جلا مله ورخون اتزانم نام بكم جرود ديسته خر مسجد ديم اسني كتابه خيزن چفتني خر مسجد خر عبادة هاو خانا تخليا قل الله تنرى وانا كنا دل وانا كنا تنا صلاة كنا تي غفلة دقو تنرى قل الله خرا صلاة دي مودانا كسب تولي أماس تربفان التخلية من الكذب خجبرا قل الله أماس خجبني غاري دامت أمة إسلام خيسا فف أمنتم دويد الدنيا خنا قبا يرتو في آدا دويد الدنيا خنا قبا يرتو تغاري جان الرات خجيب على القوت تكن يرتو في كل الأديان تي خجيبني عرفهم دين مهجر هند خيستو دي يهودي خنا سارا خامجوسا خاوسانية أمنتم دويد الدنيا خنا قبا يرتو خيستي خجبني بلا ليفة ما دا جيتشو دويد الدنيا قبتي
خجبني غاري دامتي بلا لي فتما انا خجبني الدنيا متن الرتو نمني خجبو نمني تقوس سوا جايبه اما اللي حديثني نما خجبو دبين نما خجبو نما خجبو ديسي المتهم بالكذب نمني خجبو ام برتمو ديسنفا نمني خجبو ام برتمو نمني خجبو ام برتمو حديثني سان فودمو كتابنا رانفودمو علمي نسان نقلمتو يچو هناف خجب الرجل كلهم نبرباچس رغم أن الكذب كثر في هذا الزمان بين طالب علم ومعلميه جدو برتا علميتي في برسيسا جدوتي خجبني أركمون قبو برسيسان درسادا خجبون قبو إسن اللي يرو جولي برسيفتن اللي تخجبون قبدن شيني درسا برسيسو درسا خجبون قبو وان جرا درسا يقتيمو قبو وان بود دوفني دوبار كوتان تبيخو دوبا هايچون قبو تيمو قبو اتخجبون قبو درسا تنكجبنا تغنا قراسفتنيس تنكجبنا تيدكو تنكجبنا شيني قدان درسا تنكجبين دي درسان تيدكون درسا يولي تيدكو تنكجبين جيچو وان جوف قبا شيخني خجبا جيچو دنتين وان تكتك كجيرا نمني خان تشبيه نمر قداني نمرت وكامسني نملاكو جيرني جير ودو بيخاني خناف دغوا نمتيمون برباچساد خنا رايس قلقلاو اما وني سنغورسين جولني تتقام اسن برسيفتن اكتين كجيب ان اللي نسرت كجيب حقولي مغاري قال يتنجران هي التخليه من الكذب خجيب ريقچو الراغل قلويته خجيب الرا طهارم يچو ديته خجيب الرا طهارمو خجيب الرا قلقلاو أنا سدت فان التخلية من أخلاق السوء أما حالا ففكتها رقل قلقلاو أم حالا إسلاما نمال خانگرتي جرين نماتي نمال حالا ففكتها عمل بدا عمل عتيس إفرت فجايب دو خرب بالله نرسي جايب وخنم نلله نرسي جايب خناون در رقل قلقلاو أماس التاسو التخلية من كثرة الكلام حاسوا ترفي راقل قلاو حاسوا نترمي في علمي وجن ديمت بكا ديمت وجوفة قد لكسا كان ديم حاسوا ترفي راقل قلاو العاشر أماس خرنسان التخلية من الاختلاط والرئيس هاني وجي ولله قمون بربا شفنا الرا أجنبيات ولله قمون را قل الله هذا هو المهم جدا خوني بكا جبدو را بكا يا شفتو طبيعة بني آدم اختلاط برباد خناف وري سنة أركاك أبو طالبني دين ربي أركاك أبو طالبني علمي ربي برتو ديمو اختلاطة جتشو ولله قتنس أجنبيات أوجي ولله قمو أجنبيات أوجين ديمو أجنبيات أوجين أركمو أجنبيات أوجي قتاني نياتا نياتو أجنبيات أوجين نبي صلى الله عليه وسلم إياكم الدخول على النساء دبرتو ترسينو إسنين دور كوان جيف جيج أكست إساني وجي ولله قمورا فقاتو داتيتو حالان نبرباتش سايچو خان نبي صلى الله عليه وسلم تحذيريچو الرابقتو وانو خنه جروف أكيسان أجنبيات وجي ولتلاك أمن علمي تيسانيف خسارة دين كيسانيف نجان أركتو سن اللي نجان أركتن ربنا ولانا تقول للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ومن توتان إجساني كبدا جين اختلاط برد بره إجاو كبدا داتو جرايتشو ويحفظوا فروجهم وكل المؤمنات دبرتوني دلاداتيز يغضضن من أبصارهن
ija keessan qaqqabadhaa jiini je dubartiin takkaas deemtee dhiiran laaqamuu akka hin qabne dhiirrinis deemtee dubaran laaqamuu akka hin qabne haalli islaamni nu gorsu kana bakka deemtanitti kanaas nama barsiisa namni islaamummaa tana dhugaa sanaa qabatu islaaminaa gaarii qaamarraa nama mul'attu ta qalbii irratti nadhaa qabdu ta jiidha qabdu qaccee taa'uu qabdi namarraa namni akka namatti huccuu islaamaa uffatanii yeeyyii keessaan ta'anii deemuun barbaachisaadhaa miti imaamaa hidhannee huccuu bareedduu tolfannee kun shariyaadhaa itti nu ajaja jibriiliitu alayhi salaatu wassalaami dhufee nabi kasi gaafate huccuu bareedduu uffatee imaamaa bareedduu tolfatee kanaaf yeroo majlisa seentan khofoo teessan gabbuustanii huccuu teessan islaamummaadhaa wajjii walitti hin deemneen akka nurratti hin seenne tanaan isin gorsaa jechuun buleeyyan islaamaa majlisni bakkarraa waan bareedduu baratan bakkarraa waan mi'ooytuu fudhatan bakkarraa ilmii haqaa fudhatan bakkarraa wanni gaariin nama galtu bootaa tana bakkitun maddi bannaan eessaan nu tola dhaaliba ilmii qabu bakka birootti illee uffata deemuun keessaa wajjii wal madaalu ta'uu qabu akkuma nama takkaa kitaaba rabbiin dhagayini khofoo jinsii kaayatee huuna hojii isaa dakaasaniin ga'ee ka isiin ichi lafarra horofa keessa isiin lafarra deemtu ka hudduurraan asiin gayyaatu kanaan nutti seentan karaarra deemtan karaarra bobbaatan akkasnii kan jiraanne hubadha jechuun isinii himuun kiyya isiniitu akkana dalagaa jechuu odon ta'in namni xaaliba ilmii ta'e wama akkanaarraa qulqullaa'uu qabaadha kaas jirulleen ka biyya biroo jirulleen kanarraa qulqullaa'uu qabna uffata nu male uffata xaaliba ilmiitiin male gaafa duraa darasaadhaa fi ummanni nagayaa hawaasaa adda beekamu arra darasaadhaa fi maali wanni uffata akkana jijjiirrateef yoo waan fedhe balleesse akka namni nan agarreefi waazaa tokko naadira kan akkanaa argamuu danda'e jechuu kiyya malee namuma islaamaa gari babbareedaa kanaatu akkana jechuu kiyyaa miti haala namni yoo jiraate irraa qulqullaa'uu qabuun isiniimu jira akkasitti duraan gad deemtu amma khofoo huccuu khomee bira gad dabarsee dhagay marxoos haa ta'u loona taatu waan biroo taatu tuuttaa taatu hafedhee'uu taanaan khofoon huccuun islaamaa alassaaqi sarbaa irratti mogolee ta'e walakkaa irratti khofoon huccuun islaamaa deemte jechuu khofoo haa ta'u waan fedhe haa ta'u huccuu islaamaa maantana namichi garaa waraanee aanani suggaa sin areeratti kannan garaadhaan keessaa yaa'u jiru jechuu gubbaan qaama keessaan garaarraan aanan inni areera guu fudhate areerri keessaa yaa'a jechuu bakka inni waraanne tanan kana akkasiiti gurbaan dhufee amiira almu'miniina jeen aboo amiira mu'minana amma boodanaan hin jiin jeen duba maal barbaadde bar hukmii gooteeti facadalta haqa dalaydee jennaanin tanallee naan hin jiin jeen ani duwwaan duwwattiin irraa ba'uu barbaadaa laalii walaa alayya naaf ta'uu sin fedhu narratti ta'ullee hin fedhu inni takkallee jechuudha dubbate gurbaan akkana jee gaggaragallaan ol deebisaan rudduhu alay narra deebisaa jeen gurbaa kana hoggaatti ol deebisan laal jeen irfaa soobak huccuutee ol fudhadhu jeen hanga walakkaa sarbaa teetitti فإنه أتقى لربك وأنقى لصوبك أتقى لربك ربي خيتيف تقوى سيفتا وأنقى لصوبك هجو تيتيف قل لنا سيتا خناف ربي صداد سيتا هجو تيتيف اللي قل لنا سيتا هجو تنول ديفتشوني ولا كاسر باتي دي تول دي بسييتي خدوا آدي مدام سقود عمر بن الخطاب جيتشو وفتا أبو بكر يولالن مال فكات وفني رسول الله يولال إسنما أردفتور ذلك ما ربي تمو مال صلى الله عليه وسلم أردفتور ذلك ما ربي أردفتور صحابة نبي عليه الصلاة والسلام كنامي تولي وفت رسولي وفت رسولي وفتي أردفو قبدن رسولي مال وفت إماما وفت قميصة وفت أكمي وفت مال وفت أبو هجون أبو بكر تمي هجون عمر تمي هجون عثمان تمي تعالي تمي أكمي وفتو جرن جري
تنبرو سنبرباچ سها وفت رسول الله صلى الله عليه وسلم وفت صحابة وفت غرتي سلفوت صالح غاري خنا أكي إنسان توفتم برنة سنردفو رقم نمون قم سنردف قم أكستي خنا لالة شو رقم خنا هيسا نمن خوفو ساني خدودن قريدهم خود دوران قبوت صحابة هيسا خنا ركتة إرجما ربي راهون سدفه خنا نسان دبچو لين نوهو إنجو ما نركتة سلفوت غاري را خنا ركتة إيه سجير خوفو دفدن قرتي ديمون مرتو قبوسون مدورة لفر أركسون إيسار كتغن هجون سربا قد تون قبدو مقولي نميس إسلاماتي قد خوفو نسا مرتو نسا مدور نسا بوئي لفر أركفمو انقبو دوبرتي وطي ملي دوبرتين سربا قد تاكو تك قد دبرسو قبدي إيسا جراكسن انجرو يچوب ليس إسلاما خناف وچو تنرت قل قل ليفنو خنو دا يچو لال الاختلاط بالنساء دبرتي الأولتي لاقمو راقل كلاون خرنا فاقواتاتو وفتا هنتاني وفتشون خدا تكو فارتي أجندا أرانتنا خدا واخدا تكو فكيسا قبو لفاسيني خاي خونو أركو جراتن خناف وفني خيسان بريداتو أديمسي خيسان بريداتو أكنتي هذا هو التخلية قل الله يچون كان هنو ديكچو يچون كان خانا ديكنيتي مال را ديكنين شركي را ديكچو تاكجي تاكا إفا جايبو را ديكچو لامجي لاما بونر را ديكچو سدي أكسمت هستير را أكسمت أماس دغچو را شني مدي أكسمت كجبر را قل الله جا تربفاني حالا هما را قل الله سربامي سديت على مرة قل كلاون سديت فان على مرة قل كلاو سغلفان هاسوا ترفي هاسوا قل كلاو خرنفان الاختلاط مع الأجانب والنساء أجنبيوت دورتي أجنبية إرى ولله أمورا قل كلاو آية خرنفان قد تكفانو وفتا انتاني وفتشورا قل الله دايتو هنغهنا إرا قل الله نيتو هذا والتخلية دكان خنا راديكاتشو كون مين امنا خنا راديكاتي غنا ديغنا اماس خريكاتي سنجرا خن ديكاتي نيس غنا ديكاتا هاي هم خنا راديكاتشو كامنا ان شاء الله مين ديكنا ينمني كل خيسانوني ديكاتن يجو وانا ما انت ناس ومن خنا راني ديكاتن نقول كلوين تولي التحلية اما ديبيني فايتشو فايا هاي نهاغنا ديكان قام ديكان نقول كلوين مي فايا هاي نيتشو بكا شركي راقول كلوين مال فايتو قمنا توحيد فايتشو قمنا يتشو شركي راقول كلوين بكا شركي راقول كلوين زن فايا قميص بريدا صوفه بريدا خطويدا قاين تولي بكا بدعا راقل قلنا ديكنسا مال خاچو كم نوفتا سنة كتمي الله الحمد لله سنة نبي خايچو كم نخا سنة نبي فايچو دا كم نخا تولي بكا التخلية من الكبر بونرا ديكچو قل الله بكا ينو مال خايچو كم التواضع إفقك أبودا أفنى يجو أفنى بريدان مئاوان غارين فكيس طولو مالي توادو أسانا يجو إفقك أبوهنا خاينا يجو بكا التخلية من العجب إف أجائبو را بكا قل الله داو مال خاين بكا سانو مال خاينا إف أجائبو را بكا قل الله مال خايت طولي مات لبوت هيسن قد ديبتي حكمة بكسلا إفجائبو دا حكمة دفاين نيچو حكمة دفاين نيچو تولي بوتاسلا التخلية من الحزد بكنا ما قد تدبورا قل كله إنه مال خايچو كم النصيحة وفتا نصيحانا ما تولنا ما يادو إدنا ما قد تدبد
tolana maayaa duraha nasihaa dha uffanna jechuudha uffata nasihaa bakka tana uffachuudha qabnaa jechuudha kanaatu ummata islaamaatiin mala kanaatu nu malaa jechuudha tole التخلية من الغفلة بك الدقورة التخلية من الغفلة بك الدقورة قل الله دا مال فتوغم التيقظ دمك إيدا وفتا دمك إيدا تفتشوك أمنا يتشو بوتا التخلية من الكذب خجبرا قل الله خجبرا افدكو تهارو بك ينو مال فتشوغم الصدقو نقوى فتشوك أمنا يتشو uffata dhugaatii uffanne jechuudha uffata kana kaayyannee deemne jechuudha uffata dhugaa kana kanaan nu baasaha bakka takhliyatu min akhlaaqi suu haala hamaarraa qulqullaa'u bakka jennoo maal faayachuu qabna natahallaa husn alkhuluqi wa makaarim alakhlaaq haala bareedu colle haalaati uffannaa jechuudha bakka haala hammaachuudha sharisa ta'uudha badaa namaa ta'uudha حالة هماچودا حالة بريدو مكارم الأخلاق حسن الخلق فايتشي أفتحنا أفنى ديمو كم نايتشو بكا كثرة الكلام حاسو هد ميسو دا مال فتشو كم الصمت والحكمة التامة أفتح مالي أفتح جلسين سا فتشو دا كم نايتشو أفتح جلسو دي في حقرته حكمة دا فتشو كم نايتشو بوتا اختلاط او كاجنبيوتاتي ولم مخمو دا مالو فتشوغم وفتا غض البصر في اجيغ قبچو دافي والابتعاد الرافقاتشو داتي وفتوق امناچو يوخن فتشو باته هو خطر على علمك وخطر على قلبك وخطر على دينك بلا فما سموتيتي بلا فما علميتيتي بلا فما دينكيتي تي سنجاو هايا بكسلا وفتا قل كله انت وفتا اسلام وجين هندي من را قل كله ان ما فتكم وفتا سنة وفتكم عالمني خلويتا بريدو قباچو قبها اماما بريدو قباچو قبها مدورة قباچو قبها تولي خنانا داربات جچون ندن ديما هندن ديمو كستو ودا أصلين كو ورا خفو بنطلونا لفت دريا عوتن إيه سرانا كلاتو جيران من الغرب ورا غربي ورا ديارانا كلاتو جيران وان تيفجيج خناف إيه أكمو ولي غلاتو وفتا كسل لفان تنكراني ديمون هدو قلالو خلما لما بناني كانت ديمون تنمانو حتى وإنجاز هابك أولي قد كرهه جمهور العلماء جمهور العلماء دا مكروها يعني جرن حتى سراوي لاو بنطلونا قلشو كنبتي بيلا لفت درتي كنبت چيتو تنديسي ايه سراوي لا في بنطلون ادا ادا بنطلونا في سراوي لي بنطلونا في سراوي لي ادا خناف ايه خنافو اتي ميلا لما كسد دبابته خاورات اسوس فوكزي قتيس خكرفان الدملت بدلا عن هذا خنرا بكبوفتي وان سترى ليس خنق اباچو قبدها هذا هو التحقيق وهذا هو ما يعينه طالب العلم على طلبه للعلم وان عند علمي براتو ifin gargaare qulqullaawee faayyatee hangini nama sinema kan tarraa qulqullaawee ta faayyate waan jiraachuu qabu kanaan isinii hima amma rabbitti nu adalaysiisu warra karaarra irra bu'ee ajjatu rabbi nu haa godhu ilmi ikhlaasa qabdu rabbi nu haa kennu akkasitti dalagaa teenya hunda ta faayidaa rabbi haa godhu ikhlaasni bareedaadha wamaa umiruu illaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu ddiin ilmi rabbumaaf برنون ربيف دينكم كربيت رب ما يتشبرن علمي ربي ملاني دي علمي ربي انتين سريد طلبنا العلم لغير الله وابت العلم الا لله علمي وربي انتين في بربانيتي وابت العلم علمي نجلاد الا لله ربي فتاتي ملي خنافو علمين ربي خاتي برت ربي خيتي في اخلاصك اباچوك ابدا
قل أبدا أن أمتنا مخرتي تجائف قل ليسيتين برديتين برسيزا يادو أبدا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته